بغيت مروان يكشف عن علاقة فراس أبو شعر وبيكي. شاهدوا المزيد من التفاصيل. قام اليوتيوبر فراس أبو شعر بنشر فيديو اليوم على قناته وشاركه في هذا الفيديو غيث مروان وأسامة مروة. وأيضا قام غيث مروان بالكشف عن علاقة فراس أبو شعر مع اليوتيوبر بيكي، حيث قام غيث مروان بالتلميح عن بيكي بشكل مباشر وذكر اسمها في أغنية. أنا سمعت نفس الهواء. هلا سمعت صح هذا؟ عن جد تحكي؟ لا أفهم. هلا خليني قلت لك شو بكي شو بكي كلامك كلمه حبيبي وين. ومن الاصل فالمتابعون كانوا يشكون حول علاقه فراس وبكي لانهم كانوا دائمي الظهور مع بعضهم، وبهذه التلميحات فغيث مروان اكد شكوك المتابعين حول علاقتهما. فما رايكم بخصوص علاقه فراس مع بكي؟ لا تنسوا تتركوا لي رايكم بالتعليقات. وصلنا لنهايه الفيديو، شكرا كثير لدعمكم ومحبتكم، لا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، حطوا لي لايك. حلمتكم، نشوفكم بالفيديو الجاي.